ارحي اللوز يا ارحي اللوز يا عمي الثبوتي يا ربي يا والله ما حب يشعل. لا وشعل. بسم الله. السلام عليكم يا فتاح يا رزاق يا عليم يا رب يا كريم يا رب. بسم الله. الامهات واش ديت اللوزيه؟ قالت لي الله، قالت لي قلت يا ربي ويجيب لنا. ديه مع عمي اللوزي ديه. بسم الله. الامهات جبنا لكم هذه الرحيه تاع اللحم. واش دير سي صواط راك معايا يا رحي اللوز يا عمي اللوزيه. الامهات هذونا اللي طايناهم بالحبه، اللي تحب تدي بالحبه تدي بالحبه، واللي تحب تدي بالكرتونه تدي بالكرتونه، المهم هي حره. كذا من ومن هي هاي كي دايرة. ارحي اللوز يا عمي ثبوتي يا اي كثر partage يا مدامة. ارحي اللوز يا عمي ثبوتي يا كي نجيو ندلعوه عمي بن ثابت، كي نجيو ندلعوه يا ربي يعينك. كثرونا ال partage يطلع live. بسم الله ما عزك يا وجه الله. الامهات كثرونا ال partage، كثرونا ال partage، العمات كثرونا ال partage. حمزة ادم صباح الورد صباح الفل. ام ايوب ربي يفتح علينا وعليكم امين يا رب، امين على كل المؤمنين. سلام صباح النور، الله يسعد صباحك. نيمه كثر خيرنا، كثر خير ال partage، كثر خير ربي، كثرنا ال partage. جبنا لكم هذه تاع المكسرات. كاين امهات قال لك صوروها لنا ما شفناهاش مليح. normalement تبان يعني ما normalement تبان كي ندير هكذا تبان. ارحي اللوز يا عمي ثبوتي يا عمي اللوزي يا عمي اللوزي يا ارحي اللوز يا عمي اللوزي يا ارحي اللوز يا عمي بن ثابت. كثر ال partage يا عمي بن ثابت، كثر ال partage يا مدامة. هاو اللوزي، هاو اللوزي، هاو كيف يجي، هاو كيف راح، هاو كيف ولا، هاو كيف السنترا. تقدري décorer من بعد كيما تحبي وتشتي، ديري هكذا ديري هكذا. المهم انتي وقوسطوك يا مدامة، انتي وقوسطوك يا مدام. كثرينا ال partage برك وانتي دبري راسك من بعد، ما نعرفش خير منك يا مدام. ديري كيما تحبي يعني. انني نولهك برك، نولهك بلي راهي قضية وما فيها هلاله ونص دويره وكذا ومنو من هي. عايشك cuisinière السانكو مازال ما جبناهاش. يا نهارك مبروك، تربح خوي تربح، ربي يعينك ويرزقك من فضله امين يا رب. الامهات جبنا لكم المقله هذه والله في الشبوبي. المقله هذه ما تستعمليش الزيت خلاص، المقله هذه ما تستعمليش الزيت خلاص. وهذه ثاني كيف هذه المقله ما تستعمليش الزيت خلاص. زيد كثرونا ال partage l'équipe، كثرونا ال partage l'équipe. سيري دوري هذه انا عجبتني بالبزاف، هذه تتباع بالحبه 480 وهذه 550 والاخرى الكبيرة خلاص 580. المهم السومه راهي في متناول الجميع. l'équipe هذه تاع دوامي، مقلة دوامي، اللي بغات مقلة دوامي عليها وعلى هذه. وانا عجبتني هذه ثاني الفكرة هذه في الشبوبي. كاين امهات مش فاهمين القضية وما فيها، نقول لها دوك تفهميها افضل مني. هاي كيف دايرة هذه الزجاجة تاعها بلا حديد، يعني كيما نقولوا حنا كاين زجاجات كاين بالحديد. هذه تتباع ب la série ولا تحبي تدي بالحبه مدام، انت حره. تحبي تدي ب la série تحبي تدي بالحبه، انت حره. كي تجي تولي الامناق عيك على قوسطوك d'accord. زيد هذا ال four plat تاع ال four 25000، هذا تاع ال cuisine، هذا تاع porte-épices وكذا ومنه من هي porte-papier. هذا ثاني السلعة في الشبوبي ب 80000. زيدوا نروحوا لهي هذه la série تاع البرمة تدي بالحبه تدي بثلاثة، انت حره. ثاني نفس الشيء 600 650 700، تدي ب la série ولا تدي بالحبه كيما تحبي. هذه ثاني نفس الشيء Kitchen Lab، هذه ثاني راهي ب la série ولا بالحبه. هذه ثاني نفس الشيء ب la série ولا بالحبه. يعني كيما نقولوا حنا انت مخير، انت مخير. لازم الزبون ديما على راحته، ديما على راحته، ديما على راحته، ديما على راحته، يولي يستراح يشري وحده ويشري كيما يحب هو. مش كيما تحب انت تبيع له، لازم يشري كيما يحب هو. كون ما يشريش كيما يحب هو راح يزعف. هذا نزيدو ندورو la cam، سمحوا لي باه نديرو هذه المقله. هذه راهي عجبتني، كلات لي قلبي هذه المقله، لازمنا ثاني نشري وحده. المقله هذه راهي كلات لي قلبي. السلام عليكم، صباح الخير عليكم، تربحوا نهاركم زين. والله ما رقدنا. او عمي بن ثابت، او رقدنا ولا ما رقدناش؟ او قال لك عمي بن ثابت ما رقدناش. اليوم الخميس يا عمي بن ثابت، او غدوه راح تستراح، غدوه نديك نبرد قلبك هاك ولا هاك. كيف هذا؟ يا ولاه ما تروحش يا والله غير تروح يا إلهي. غالباتو هذا، قال لي غالباتو، قلت له هيا نديك معايا غدوه تحوس، قال لي غالباتو. خرجها لي من الاخر، خرجها لي من الاخر، ما عادش يروح. الامهات ركزوا معايا مليح، نعتذر على تدوار الفيديو. وش هي الله غالب، ساعة ساعة كيما نقولوا رسميات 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 يت complexe المشاهد. إيه لازم ساعة كذا منه من هي بلا ما نقول لك. هذا هذه راهي مقلة ثاني في الشبوبي، أنا عجبتني بالبزاف. 450 450. نخدم بيديا، نخدم ياي، نخدم بربعة. 450. رحي اللوز عمي بن ثابت. وكاينه صغيرة هذه الامهات، هذه ثاني صغيرة، هذه راهي دايرة tendance، هذه صغيرة تحدي 250. يعني كيما نقولوا حنا مقلة مقلة، هذه ماشي مقيله مدام، هذه مقلة عمي بن ثابت. هذه مقلة ولا مقيله؟ يا المقيله راهي، ها راهي المقيله، هاي المقيله كي نقول لك هذه قولوا لها عمي بن ثابت. هذه مقيله وهذه مقلة، والله يقولوا تقولوا حنا المقله ولا المقيله؟ دل المقيله، ماركي دل المقيله سيدي. هاي هاي نزيدو نروحو. هذا الامهات راه ب 15000، هذا جبناه قلبوب، هذا كنا حاطينه 25 و ب 15. هذا موديل الاخر، هذا كنا حاطينه 25 جبناه ب 15. سما به المشاهد شوية نمتعوه، ماشي يجي يتفرج باطل ولا كذا منو من يتفرج وممطوه. انا نسولديو مع بعضنا نمرو كيما نقولوا حنا. حكم لي الطاجيره، ارحيه ما تخليهش يقعد، ارحيه ما تخليهش يقعد. يا عمي ثبوتي، يا او عمي بن ثابت. هذه السكريه ثاني في الشبوبي 20 برك، mais 25 ما والو. وهذا ثاني بريق تاع التاي ثاني في الشبوبي. قال له ربي يعينك وربي يرزقك. صباح النور زهرة الأقحوني، تنوض بكري. بب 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 بب. زكي سلام سلام، صباح الورد، راك مبكر، ربي يعاونك يا اختي. حنا ما نرقدوش، تي تقول راك مبكر، حنا رانا ما نرقدوش، حنا رانا نخدمو ليل ونهار. 25000 غير ربي يعطينا courage برك باه نزيدو نتمو هكذا. من ليش شهير برك، شهير برك، وكساعد نرقدو شهر، شهر كامل رقاد. ها والشوب تاع البقرة مادام ب 95000، هذا ما تندميش عليه كي تديه spécial السخانة، ديرو جوائز اللولاد كذا منو من هي. نولك انا ما نعرفش خير منك مادام، بصح نولك المجفف هذا. كاين امهات بالكش ما يفهمونيش، كاين امهات بالكش ما يفهمونيش، دوك ندورها لكم في الميتي سمارت. ركزي معايا مليح. هذه الحياة تاع اللحم، ال tendeur تاعها لداخل لهنا كيما نقولوا حنا ال pignon، مسننات مسننات لداخل لهنا تلقاها حديد، راكي معايا، inox وحديد، inox وحديد. برا هاي باينة inox. لهنا اللي باغي ياكل اللحم ذري ونظيف في دارو تسمى كي يديها ما يندمش عليها. 995 هذه في الشبوبي باور. خلينا عمي بن ثابت نخدمو، خلينا نخدمو، يعني طرقو كل به تروح تحط سلعتك اللي هي جايني هنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. زيد آهي هذه ماشينة تاع la pâte 450، الأمهات اللي يديروا البقلاوة وكذا ومنو من هي والعجينة هذه، mais أنا نعرفش خير منك يا مدام، هذوك الأمور تعرفيهم انتي خير مني. وكاينة ب 350، يعني اللي دير البقلاوة كاينة ب 450 وكاينة ب 350. OK نزيدو نصوتيو الحاجة الثانية، الحاجة الثانية اللي هي ال juteuse هذه تاع العصير، كاينة 40 واط وهي inox 1.2 لتر، يعني كيما نقولوا حنا فيها 40 واط تهز 1.2 لتر. هذه دور à gauche à droite، وكيما نقولوا حنا مرشح للب كذا منهم هيه ما يطيحلكش اللب. هذه السعر تاعها 350، la marque ميتي سمارت هاي باينة. ثاني نفس الشيء 40 واط 1.2 يدور à gauche à droite مرشح للب، هذه بلاستيك 350. نفس الشيء هذه بلاستيك بصح كيما نقولوا حنا الطاس تاعها على برا 25 واط، يعني تحتاني كاع موتور. هذه السعر تاعها 340. OK، نزيدو نصوتيو لهذه. هذه فيها 4 sous-boîtes، ركزوا معايا مليح الامهات. هذه فيها 4 sous-boîtes، الدور كيما نقولوا حنا بشكل دائم، كيما نقولوا حنا à gauche، هذه دور à gauche بشكل دائم. عندك 60 ملم، يعني كيما نقولوا حنا هذا الفكرة هذه. عندك لا هنا يهز اطرا ونص ولا هنا يهز اطرا ونص، انا على بالي بها. تسمى منا هذا يطيش القشور ومنا يريح يسيح العصير. تسمى بصفة عامة يعني تحطي الحبة تاع التشينه بها بالقشور وهي تقشر وحدها، تدبر راسها وحدها. وثاني نفس الشيء تحطي الحبة تاع الرمان، ثاني نفس الشيء. كاين امهات يسقسوني يقولوا تعصر فيها الرمان ولا ما تعصرش؟ انا رحيت فيها الرمان عادي، الخوخ كذا منه من هي. تسمى كيما نقولوا حنا الفواكه بصفة عامة هكذا. هذه السعر تاعها دير 680، توصيل متوفر 58 ولاية. زيد نروحوا لهذا ال bras، هذا ال bras السعر تاعو 450 هكذا، ليه la puissance تاعو فيها 4 sous-boîtes. نزيدوا الحداد هذا ثاني نفس الشيء، هذا ثاني في الشبوبي، خلينا يدير السعر تاعو 270، بصح يخدم خدمة خير من تاع 400 و500 و600 هذه. يعني انا خدمت بها، انا واحد من الناس خدمت به وعجبني عجبني عجبني. كون ما خدمتش به ما نقولكش عجبني يا مدام. المهم زيد la cocotte هذه تاع تريسيتي كم تعرفوها تخدم كلش. ال friteuse ثاني نفس الشيء، ما كاينش ام جزائرية ما تعرفوها، تعرفوها تعرفوها، حوايج تعرفوهم. ثاني panineuse تاع 550 راهي متوفره، توصيل متوفر 58 ولايه. زيد نهارك زين كذا منه من هيه. زيد الطاس تاع ال jus نروحو منا، نزيدو نوليو لهنا، نوليو هنا. راهو يقول لك باللي هذا بالعقل وراك رايح، بالعقل وراك رايح. هذا ثاني بقاو لنا quantité قليله، دوك نديرو لها السومه تاعها. هذا البهار والله البليري كيما تسميو. زيد نروحو مجفف الملابس، هذا اللي يجيب الطول هذا كيما راكم تشوفوا فيه، كيما راه هكذا. دوك ننزل لكم الصور تاعو. السعر تاعو هذا يدير 400 الف. عمي بن ثابت هذا غير دي منه حبات، داوه الجماعة وقالوا لي مليح. زيد شكروها اخويا، داوه الجماعة قالوا لي مليح. انت كثرنا ال partage برك، كثر ال partage برك. خاوتي راح نقول لكم يوم موفق للجميع، راح نقول لكم courage برك، ربي يحفظكم كامل، ربي يوفق كل اطفالنا وربي يحفظهم. تحياتنا، السلام عليكم.